3 اليسرى فيصبح العدد 6. هذا أفضل من أن تغسل مع بعضها 3 مرات، وإن كان هذا سنة وهذا سنة، لكن أفضل غسل كل يد واحدة 3 مرات 3 مرات. من بعد ينتقل للمضمضة. المضمضة شوفوا كيفاش عملها. رمى الماء في الأول، مضمض فقط ورمى، والمرة الثانية مضمض. المرة الثانية تعمل بالأصبعين تاعها اليسرى فاليمنى، ثم قال والاستياء سنة ولو بأصبع. فهذا داخل في باب الاستياء كأنه قاعد يدير السواك. من بعد شوفوا الملاحظة اللي لاحظتوها الإنسان الألف تاعه استنشاق والاستنثار. وشوفوا العلم لما انصار وبدا في الوجه قال لك لا يرجع من فرض إلى سنة. ما نرجعوش من الفرض والسنة، لو كان جا السنة نرجعوا للسنة، بصح فرض وصفر ما ترجعش ليه السنة. خليه حتى تخلص وتعمل وغسل الوجه. الوجه كما تكلمنا الأسبوع الماضي، لكن مشيتو شوفوا العارضين كيفاش يغسل فيها، هذو اللي هنا العارضين. شوفوا العنفقة كيفاش يغسل فيها، شوفوا بين اللحية أو بين الشفة العليا والأنف، شوف كيفاش يغسل فيها. هذه الأمور كلها تأكيد على الأماكن اللي لازم يغسل منها الإنسان، وهو بدأ من الجهة العلوية تاع الجبهة اللي هي من منبت الشعر حتى أسفل اللحية. وقلنا اللحية لما تكون كثيفة مثل تاع الشيخ خطري يمسح عليها فقط، ما يخللهاش، وخاش تخلل اللحية مع تكون خفيفة خلاص كما تكلمنا الأسبوع الماضي. الآن شوف اليدين وشوف طريقة تاع غسل اليدين. بدأ باليمنى ومن بعد يعمل يده هكذا ويمسح بين الأصابع. وما ننساوش البراجم، غسل البراجم. هذه البراجم قلنا هذه الأماكن اللي ممكن الإنسان يدخل فيها أوساخ فيغسلها، غسل البراجم. ومن بعد الجهة اليسرى نفس الطريقة. شوف التأكيد كيف يدخل بين الأصابع، شوف التأكيد على غسل البراجم، شوفوا التأكيد. هذا هو مفهوم اللي يتوضأ ويتقن الوضوء تاعو. من توضأ فأحسن وضوءه ثم صلى ركعتين فتحت له أبواب السماء الثمانية. هذا هو المفهوم تاع إتقان الوضوء. شوف اليسرى كذلك بنفس الطريقة. شوف غسل بين الأصابع، شوف غسل البراجم. عاود تأكيد. وتكلمنا عن الفقه أنه يطلع حتى العظم تاعه بنفس الطريقة. الآن يوصل بعد اليد المرة الأخيرة يوصل للرأس. شوفوا المسح على الرأس، يأكد على هذا المكان يمسح يده فيه ويجعل اليمنى على اليسرى ويذهب هكذا حتى يوصل للقفا. وبعد القفا يزيد يرجع بنفس الطريقة حتى للأمام. شوفوا والطريقة اللي عليها أن نمسح مكان ممكن هو بالنسبة ليه ما قاسش الماء أو عاود مسحه. الآن درك يرجع للأذنين. الأذنين نشوفوا الملاحظة أن يجدد الماء فيه، وهذه قالها الإمام مالك تجديد الماء لغسل الأذنين، وثابت فيها حديث النبي صلى الله عليه وسلم. ونشوف نأكد على أنه الشيخ خطري المالكي الموريتاني زاد أكد هذا من السنة أنك تجدد الماء عند غسل الأذنين. شوفوا الرجل كيفاش يغسلها يا إخوة الإسلام، أو مش كما احنا نصبوا في الماء فقط. الرجل حتى الرجل تاعو من تحت أنظف من بعض الوجوه. شوفوا كيفاش الإنسان يأكد على الغسل. شوف كيفاش يدور الرجل تاعو، شوف كيفاش يدور الرجل تاعو. فالغسل كما تكلمنا الأسبوع الماضي من ظاهر للباطن، ويتكلم يشوف النتوءات هذوك الأماكن اللي ممكن ما تدخلهاش الماء فيأكد عليها. من بعد يروح لليسرى بنفس الطريقة. شوف تخليل الأصابع قلنا هو يعمل تخليل الأصابع كما تلاحظوا بالسبابة ولكن تاع اليسرى، لكن يعاودها
يفسر ماذا تفعل يعني؟ بسم الله مندوب بسمله، وغسل اليد وحدها أفضل من غسل من 2 فرض واحد، وكونهما ب6 أفضل غسل كل واحدة وحدها من غسل من 2، مع أن غسل من 2 جماعة سنة، ولكن أفضل كل واحدة وحدها. بسم الله. After you wash the hands, you can put your hand in the object, as is just how he did. He poured it out in the beginning, and now he reached into the thing. And you use your pointer finger to wash your teeth. Now, that you use the miswak, but if you don't, you use your finger like he's doing. الاستنشاق من نسيه لا أرجع إليه لأن الفرض نسيته وسأرجع إليه بعد هذا لأن الفرض لا يرجع منه إلى السنة. He forgot to do his nose, and he's going to come back to it at the end because it's a sunnah, and you don't go back to a sunnah from a fard. So he forgot the nose. Just imagine that he did do the istinshaq. He wiped every part of his face, basically. Eyebrows. It's from the beginning of the hair at the top of the forehead to the bottom of the chin, and all the way from ear to ear, including the part behind the beard, right here. How he got into the eyes also. It's good to make dhikr if you want, and during. And notice how he does the hand. And a lot of people don't know that when you wash your arm, it includes the hand. Washing the hands in the beginning is not sufficient for this part. You have to go back and wash the hands again. In between the fingers and everything. That's far. So the water goes down, and then he turns it over and brings it back down the other side. In between the fingers also. And it's including the elbow. Three times. Everything's 3 times. Of course, that's the best. I mean, if 1 time is sufficient, as long as the water covers the entire body part. 1 is enough as long as it covers the entire body part, but 3 is better. And by the way, he is not exaggerating the pool right now. This is what he does. This is what he does every time. All the time. Not exaggerating. في كل وقت يفعل هذا، في كل وقت يفعل هذا. The wudu is a very serious matter. It's something, it's a true worship of Allah subhanahu wa ta'ala. And I guarantee you that whoever does it like this for the first time will actually feel like wudu is actually an act of worship. Not just throwing some water and then going and praying. It's actually an ibadah. It's a worship. And notice he's not using an extreme amount of water. And this is how they always make wudu in Mauritania. They always use a small kettle, a very small kettle, like a tea kettle, and they don't even use the whole tea kettle. So he's wiping the hair down, all the way to the back, to the end of the hair, right? And then back, up to the front. Taking new water for wiping the ears is mustahab. It's recommended to take new water for wiping the ears, but you don't have to. And this is similar to grab water and pour it like lightly like that. See? That's Drop the water. drop the water. Do the women do their hair the same way? Men and women the same way? I believe that you take the if it's a ponytail, that you take it all the way out to the end. We can ask him.
checks the bottom of the foot, you notice he checks the bottom of the foot? Because the Prophet ﷺ said, woe to the ankles from the fire. Woe to the ankles from the fire. Because he saw some dry spots in somebody's ankles. He said that to him. Woe to the ankles, or not the ankles, the heel. Woe to the heels from the fire. Woe to the heels from the fire. And of course he includes the ankle bone. The two ankle bones, it goes up to that. And in between the toes also. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم اغفر لي ذنبي ويسر لي في داري وبارك لي في رزقي وقنعني بما رزقتني ولا تفتني بما زويت عنه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في شهر وما أدراك ما شهر ورزقا بخير من في شهر تنزل يا شيخ الآن استنشاق. You put it in with your right hand and you blow it out with your left hand. Not loud, that's something that's not known. بالنسبة للنساء مع الشعر الطويل كيف تصنع؟ تدخل بها تحته هنا. You put your hands underneath and you come back. And then you take it all out like that. إذن هذه كيفية وضوء النبي صلى الله عليه وسلم كما ثبتت عن الشيخ خطري الموريتاني المالكي. فقط ملاحظة قبل ما نختم، نسينا منهاج الدين اللي هي لما كان يتوضأ واش كان يقول؟ كان يقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله وقال والذكر أثناءه مستحب. الذكر أثناء الوضوء مستحب. فمليح الإنسان يذكر الله تعالى